about the class method and static methods and instance methods. We call the class method using the class name and object هاي for class method. Static method ما فيهاش decorator, the single definition. We call the static method using class name only. طبعا في static method decorator. Instance methods هذول اللي ينقصهم على ال heap. We call the objects يعني from على ال heap. We call dynamic instance method by using object only. So لاحظ أن static method هي خليط بين الاثنين. نستخدم class name and إيش object to call static method, or I mean to call a class method. عندنا ثلاث أنواع من ال methods هون: static, class و instance methods. هسه بنروح لل static variables. شو الميزة فيهم static variables؟ انهم بيحافظوا على آخر قيمة، okay، retain its last value، زي هيك انه global، okay، سيبنا كأنه برا، كأنه مجرد ما أعلنا ال variable static هو global، صار كأنه global، بيظل محافظ، بنشاف كل مكان. أولا، اثنين، إنه بحافظ على آخر قيمة. إذا زدنا حطينا فيه 3، زدنا عليها 4، بصير تظلوا 4. Okay. A static variable in Python is a variable that declared inside a defined class. Okay. I'm not going to داخل class, but not in a method. مش داخل a method. This variable can be called through the class inside which it is defined, but not directly. Okay. يعني نقدر نستدعي بواسطة class name set directly، يعني لازم نستخدم indirect. ليه؟ اللي فيها dot operator. يعني مجرد ما حطينا dot قبل شغلة فهي هاي الشغلة صارت indirect access. A static variable is also called a class variable. Okay, so it serves both ways. Class variable اللي هم موجودين خارج أي method بسموهم class variable. These variables are confined to the class, so they cannot change state of an object. Okay. ما بغيروا بال state of the object, you have to indirectly call them. So هون عندنا class HHH، عرفنا class، طبعا هذا بداية ال body. وهذا الحق class variables can be static or instance، يعني عندنا هون two public، اثنين public variables x و y، هذول ممكن يكونوا هذول class، فممكن يكونوا، ممكن نستخدمهم ك instance variables، يعني اللي فيهم self، زي self أو this أو self.x، يعني name of object المعدل اللي we passed it. فهون كمان class variables ممكن نستخدم فيهم x x x dot y، x or y، هذا class variable. هذا instance variable اللي نستخدم فيه self.x. هسه تلاحظ هون self.y عملنا هذا instance variable. Okay، هسه إذا نزلنا لهون على ال function الثانية، هون هذا instance variable، إيش حطينا فيه self def fun self g k equal 4. هسه هاي وهاي هذول function variables local، يعني local to the function، ال function مسكر عليهم، ما تستخدمهم إلا داخل ال function. Class variable تستخدم أي مكان في ال class. Okay، فعندنا example of a static variable هون class HH، هاي بداية ال class. عملنا class variable can be static or instance x y equals 0 4 def initial. هاي ما نقدر، بدنا نروح أول شيء على بنبلش من الاستدعاءات. So HA equal HA، وهاي استدعاء ال default constructor، شايف ما عندنا لا ولا إشي. بعدين H هذا ال object اللي خلقناه هسه H dot fun 1 استدعاء. Okay، dot fun 1. وأول شيء رحنا استدعينا هذا ال HA، رحنا على هون على ال constructor ندور عليه default، وال default حكى لنا okay هذا ال original values، هذول ال variables احنا self dot y self dot x، وهي حطينا بهذا 4. طبعا هاي فيها 0 و4 قبل، نشيلهم نحط محل هاي 4، نعوض هون ونعوض هون 2. طيب هسه ننزل هذا ال object HA dot fun 1، نروح على fun 1، هاي fun 1 استدعاء. فال HA هذا بده يروح وين؟ هذا ال object اللي استدعى الحالي بده يروح محل self، يعني automatically passed محل self، فصار هون يعني آليا صار عندنا هون HA. هسه K equal 4، فهذا ايش؟ Local variable or function variable. فهذا ال 4 حطيناه في مكان معين وين؟ Static هون من ذاكرة ثانية، هاي K. Okay، اللي هي static memory، بصير شروع على ال heap. هسه h dot x equal 5. هسه خلقنا كمان static x اللي هو حطينا فيه 5، هاي static memory. هاي K شو حطينا فيها؟ 4. Okay، هسه هذا static variable لأنه استخدمنا ال class name. Okay، هذا local variable، هذا global لازم يكون معلن برا هون ضروري برا، يعني بحرف برا الالكترونات. بعدين print static h h x. Okay، لازم نروح نطبع h h x، بدنا نروح على الذاكرة اللي فيها h h x. هذا ال H A هون موجود، ملوش علاقة هسه، بس انه متابعه يعني مأشر عليه هون، يقدر يعمل عليه تغييرات بس different place. Okay، ف static h dot x نطبع h h dot x ونطبع 5. هاي ال output هون 5. Okay، print self dot x self dot x dot self dot y. فنطبع هون هذول القيم اللي هون self dot x. بنروح وش هون عندنا 4 و2، 4 ب x، هاي 4، نروح على ال object، وهون 2 صح؟ هاي بال object 4 و2، هاي H A. هسه شو نطبع؟ 6 المفروض، لأنه هاي ونطبع x 2 4 و2، نحط فاصلة بينهم. طبعا ال text تطبعه أنت، يعني تنطبع هاي وبعدين هاي وبعدين هاي وهاي، من هاي هاي وهاي، بعدين هاي وهاي. Okay، فهسه طبع 5 و2 و4. Okay، احنا حاطين 4 و2، من اجت الأربعة صار ال x هي 2 صح؟ Oops، كيف صارت هاي 4؟ لازم عملنا mistake في مكان ما. ال self.x self.x equals self.x. هي هون y 4 مش قلبينها، فكرنا ال x أول، فهي 2 المفروض تكون y 4. okay، من هون بال initializer بال constructor. هذا طبعا مش copy constructor، مش ناسخ ولا أي شيء، بس هو فعليا copy constructor لأنه معرف قدامنا، حطينا فيه قيم. يعني مجرد ما حطينا إشي هون صار مش default constructor. okay، فال هسه بدنا نروح على الاستدعاء اللي وراه. خلصنا من هاي HA fun 2، نروح على fun 2، بندور على fun 2، هاي fun 1 fun 2 static hh.x. okay okay، هسه hh.x بنروح على static memory 5، هنطبع 5. okay، نروح وين هو موجود، ممكن تحطوا hhx هون عشان يبين انه static وهذا function. هسه لو خلقنا another object وغيرنا بهاي بتضلها موجودة 5 بتصير 6، يعني بتضلها كما هي. أي object تاني بقدر يغير من static variable. فال output هون 5. هسه بنروح لهون static variable retain their last value، example use cascaded function calls، يعني بالتتالي. فعندنا هون increment def هاي x equals 0، لأنه متغير class variable، هذا class اللي هو ممكن يكون instance و static increment self x. بدنا نبلش بال class من هون AG equal GG. هون بنروح على GG، هذا default، خلقنا object AG dot increment، بنروح على ال increment عدينا لها ال AG، صار هذا ال AG هون، ف dot x. هسه ندخل g dot x equal g dot x plus 1. هسه عندنا class اسمه g g من class variable g g dot x، حطينا فيه 0 أصلا، أيوه هون، بعدين g g dot x plus 1، هسه زدنا له 1 increment by 1، print g g dot x. هسه بنروح على ال output نطبع 1، بعدين return self. هسه هاي return self اللي هي نفسها ال AG، فلما return self هذا الاستدعاء بدنا نحط محله ايش؟ اللي وديناه اللي هو self AG نفسه. هسه dot read، بنروح على read، يعني هذا بتصير كأنها AG dot read، ونكمل dot increment، وبعدين dot read زي هيك. هسه هاي راحت الأولى فصفينا ب read لأنه عندنا محلها ال object على محلها بالاستدعاء، فهون AG dot read بنروح على read، هي ال read. GG dot x equal GG dot x plus 5. فهسه احنا بنروح على ال GG dot x اللي هو 1 زائد 5، صفي هون الجواب 6، فننزل على هاي وين راحت؟ هاي صار 6، print GG dot x فراح يطبع 6. okay، هسه return self يعني return نفس ال object اللي عديناه اللي هو HA، okay I mean AG AG. فهسه هذا رجع محل هذا الاستدعاء AG، فصفى increment زي هيك dot read، هاي راحت حولنا محلها G، بدلنا لما رجع رجع محل هذا الاستدعاء object. okay، فهسه بده يعيد، نبلش من عند هاي النقطة، ف increment y. فبنروح على increment. وين increment؟ هاي ال increment gg dot x، عدينا لها ag طبعا كمان مرة. فهسه ag dot x equal gg dot x plus y، فكان في 6 plus 1 فصار 7. هسه return print راح نطبع 7، بعدين return self، بدنا نعيد self اللي هو ag. فهسه هاي محلها شو بنحط؟ محل هذا الاستدعاء اللي هون ال ag، بدنا نعيد increment هاي، نحط محله كمان ag وصفي بس read عنا زي هيك. هسه بنروح read، هاي read gg dot x equal gg dot x plus 5. فهو بالأصل في بنزيد عليه 5، نروح على آخر قيمة اللي هي 5، 7 بنزيد عليها 5 فصار 12. okay، هسه بننزل لهون print gg فراح نطبع 12. هسه هاي ال print return self، نرجع ag محل هذا الاستدعاء وبصفي ag لحاله لأنه reference ما في داعي نعمل له assignment، فبصفي يعني انتهى أمره هون، ما فيش، ما بيعمل ولا شيء، بس صفي ag لحاله. فهو reference. okay، فهسه 1 6 7 12. لاحظ هذول نفسهم اللي طبعناه. Example trace this code. هسه لو رحنا لهون my c 1 2 ma my c، بلش من هون، فخلقنا object ma، طبعا هاي ma وما بنعرف شو نحط فيه، فعندنا بالاستدعاء لل constructor، فنروح على ال constructor 1 و2 ماخذين معنا، فبصفي عنا هون 1، طبعا صارت ma 1 نحط فيه، وهاي 1 وهاي 2، هاي 1 ال A وال B 2، وال static هون خلقنا static فيها 9. فعندنا هون نروح نشوف شو هون X Z بعدين Y، هاي X وبعدين هيك Y underscore مرتين، والزيادة static بنحطه على جهة، حطينا فيه 9. okay، هذاك 1 و2 لأنه عديناهم ال constructor اللي هو هون عملنا initialization. هذا static memory ال Z. هسا class method، وعملنا private class method، لاحظ هاي private لأنه فيها underscore مرتين. نرجع لهون ma.ccc، فبنستدعي method ccc، هاي ال method. طبعا ma صفت هون بس automatically اللي هي هاي ال object cls.x equal 3. okay، ومش هاي ال object هي، لاحظ هذا object ثاني. ليش؟ لأنه هذا static، نروح نخلق static واحد اسمه ma، ف cls x فيها 3 و y فيها 4. طبعا هذا private، و mc z فيها 55. طبعا ال z هاي مشتركة صارت بينهم ملاش علاقة، فنروح على ال z صارت 55. okay، هسه ننزل إذا بدنا نطبع ال static variable من أي object، هذا أو هذا بده يطبع 55 لأنها مشتركة بينهم. okay، شكله وقف الكود هون. Trace this code class method does not apply changes to instance variables. okay, instance variables ما لهم مش علاقة، static variables أو محطوطين على stack. X Y Z 0009 define initial. و MA equal 1 2 AM fun S 81 41. فبدك تتبع هاي IC AM، وهذول 1 2 X Y كم 0 0 اللي في 9 X Y 0 0 و Z هاي 9. وكيف عرفنا انها 9؟ وهي محطوط فيها 9 بس ما نعرف هي static ولا dynamic. وهي فعليا هون لما خلقنا ال object self.x فيها A، ال A وين راح؟ هذا 1 و2، فعدينا هون 1 و2، وهون صار self فيها ايش؟ هاي ال MA pass automatically، هاي فيها 1 وهاي فيها 2، فال instance variable صفى فيه 1 و2. okay، ف هسه MA dot fun S، وين S؟ هاي اللي هي static method CLS، هاي ودينا sub object MA فيها هون 81 41، هاي صارت CLS. CLS هون عندنا ال static صار فيه A من X، صار 81، وال B صار فيها 41، وال Z صار فيها 9. هيها فاصلة ما فيش zero، بس هي بالأصل فيها 9 من الاستدعاء السابق. هي هون، فهون print cls.x cls.y myz myc.z راح نطبع 81 41 و 9. بس هذيك شو طبعنا فيها؟ print self.x plus self.y، طبعنا فيها 3 بالأول، بس بال initializer. هي ال initializer هون محطوط فيه ال print statement، فهي 3. ننزل well عندنا example of static variables, instance variables. فهون شو عندنا؟ نفس الاشي، انه بس بدنا نلاحظ انه ال static بيحافظ على last value، retain last value. فهون خلقنا AM myC 1 2، فنروح على الذاكرة نشوف شو عندنا هون 1 2 self، هاي صارت pass as AM، وهاي فيها 1 وهاي 2، نحط هون AM X فيها 1 و Y فيها 2. طبعنا هون اللي هي 3، print self of x self of y فيها 3. هسا class method well am dot fun s، بنروح على fun s هاي عندنا صار هون عندنا am، بس مش هذا cls dot x، صار عندنا am هون اللي هو x حطينا فيه 81 y، هاي صارت 81 وهاي 41 من الاستدعاء هذول عديناهم هون، فصار عندنا 81 41 وحطهم هون all static. So print cls.x plus cls.y، لا مش plus، يعني بنطبعهم، فراح نطبع 81 بعدين 81 41 بعدين my c z z، بندور عليها my c z وين احنا قلناها اصلا. هون z هي 9 فيها، فهون z هي static فيها 9. بعدين نطبع 9. هسه print fun nss، هاي عندنا cls و cls dot x هي 81، وهون 81، وهاي 41، وهاي z فيها 9. وين صار عندنا هون 81 41 instance 1 2 9 81 41. هسه لو زدنا هاي 10 هون عملناها فوق الصف هون 10، حتى لو return last value، وهي هي shared. هسه بنشوف هون shared انه ال objects بيعملوا shared له. xa equal 1، عملنا xa، بنروح على ال constructor هون، هاي initial self a هاي فيها 1، خلينا بالذاكرة x فيها 1، وشو اسم ال object اللي عندنا؟ عندنا xa، صار اسمه xa، واللي وراه a dot fun، استدعينا fun، وين fun؟ self x x dot z، طبعا z فيها 9، هاي static هون فيها 9 هون، زائد ضفنا لها 1 2، فصارت ايش؟ ضفنا لها 1 من 2، هي صارت 11 كأنه. هسه نروح على الاستدعاء الثاني A x a dot out، فنروح على out هون، هاي ال out self instant value self dot x، فنروح على x طبعا 1، وبعدين print self dot x، بده يصير هون 11 كأنه 11. وبعدين هاي خلصنا منها. هسه رحنا خلقنا xb، xb حطينا فيها 2، ايوه هاي xb هون، و x فيها 2، بعدين عدينا 2 لهون يعني، بعدين حطينا 2 فيها في xb. هاي صفت، قبل كانت xa وهسه صفت xb المستدعي. هسه نيجي لهون xa dot fun من xb فيها 2 حطيناها هي هون، بعدين xb dot out. okay، فبنروح على xb، هاي صارت xb هون، ف instance variable self dot x، هاي بنطبع 2 هون، نروح نطبع 2، بعدين static variable xx dot z. هسه بنروح عليها ضمن مشاركات، يعني مشاركات بهذا ومشاركات بهذا، التغيير اللي هون يعني هذول الاثنين بينهم تشارك بال static variable. فهسه آخر قيمة شو هي؟ 11، فراح يطبع 11 هون. okay، هون عندنا 1 11 2 11، فمشاركات. يعني لو زدنا كمان على هاي، طبعا لو زدنا أي إشي هون راح يبين هون وهون في حالة طباعته، نزيده بأي مكان طبعا داخل ال class. okay، فهي العملية ال share. فهون عندنا كمان نفس الإشي، هي مثال قربنا نخلص، خلص مع السلامة، كمل انت لحالك، شكرا.